Kunnee lagaa yaa durbee wallagga takkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa. As kunnee lagaa yaa durbee wallagga takkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa. شوفوا، ما يصير اني اروح هناك، والله اذا رحت مشكلة، بتلعوز، والله بيبلغوا علي، بيقولوا هذا جاي يسرق غنم، شيء مشكلة. انا بدخل اي مكان يعجبكم، اي مكان تريدوني ادخله بدخله، الا املاك الناس. املاك الناس مستحيل ادخل، مستحيل ادخل. Oh my God، يا الربع، شو هذا؟ شو هذا اللي فوق الجبل؟ شو هذا يا الربع؟ شيء غريب يا اخي، شو هذا اللي فوق الجبل؟ اظني شركة فوق ولا برج ولا شيء، والله بعيد هذا. اظني شركة فوق، تصدقوا؟ شركة. مستحيل ابو فانوس كثير ليته. شوفوا يا الربع، شكلي لا ماشي قمر. سلامات، وين القمر؟ صاحين انتو؟ هذا فوق الجبل، يمكن شركة شيء، إضاءة شيء. شوف العزبة، ها والله داخل غنم داخل. شوف العزبة، ها صاحين انتو؟ تبوني ادخل مكان فيه املاك ناس عشان تصير مشاكل؟ سلامات، ليش اهرب؟ اوه في عزبة ثانية. Holy shit، سووا عزبة ثانية تصدقوا؟ Oh my God، شو السالفة؟ سووا عزبة ثانية، تغير هالمكان والله. أول كانت عزبة واحدة، الحين ثنتين. غريبة. أحد هنا؟ يا ربع تعالوا، بعد قدام يا جماعة، بعد الموضوع قدام، بعدنا بنمشي قدام. بس الشبكة زينة ترى، الشبكة ممتازة، الشبكة ممتازة. فيه مكان راح اصعده، راح اصعده، بس من اخلص من البيوت، من العزب المهجورة، وانا وراجع. انا راجع راح نصعد، راح ادخلكم في مكان راح تنصدموا، والله راح تنصدموا، بتقولوا مستحيل، مستحيل احمدوه يدخل هنا، مستحيل، سابع مستحيلات. لكن شوفوا كيف الرعب، بدخلكم في الجبال، بس لازم اخلص هناك، اخلص المكان المهجور، بعدين يصير خير. ما ادانيه ذا المكان. الوادي، تعالوا. شكرا يا جماعة على الهدايا. شكرا يا جماعة. تعالوا ندخل أول عزبة، ندخل أول عزبة مهجورة. Hello؟ أحد هنا موجود؟ في جن هنا موجود؟ أحد موجود في ذا المكان؟ يا الربع، والله العظيم إني أسمع صوت صراخ، أقسم بالله العلي العظيم. ها، سمعتوا؟ سمعتوا يا الربع؟ الصوت هناك، الصوت خفيف مرة خفيف، الصوت مرة خفيف. لا، الصوت قدام بعيد، ما يستوي، ما راح تسمعه. هذا جديد المكان، هذا جديد المكان، تصدقوا؟ ها، سمعوا. سمعتوا؟ أظني طير، أعتقد طير يا جماعة، لأن صوته خفيف، صوته خفيف، صوته. ها، سمعتوا؟ ها، طلع الصوت، شيء يصرخ. فيه جن في ذا المكان يا أهل الجن، أحد موجود هنا؟ سمعتوا؟ جنين. صوت صراخ مستمر هنا هنا قدامه، تصدقوا؟ Amma biyya alaa keessa wanti mabiraatii hin qabne hin jira jee yaada namni. Subhaanallah. في صوت صراخ خفيف. اوه، شكله في الجبل. Oh my God، هذا الجبل اللي باغى اصوره لكم. Sila sobni keessan kootima keessan keessa jira. Jinni sagaleetiin waamaa. ما يتراجع الا الجبان، ما يتراجع الا الجبان. انا مش جبان. ما يتراجع إلا الجبان. Haya. أنا أتراجع سلامات، أتراجع. وش الأسباب؟ وش الأسباب اللي تخليني أتراجع؟ أتراجع عشان أصوات سلامات. صح أنت وش اسمه ذا؟ كرتوس، كرتوس، برطوس. Ani viidiyoo kana ilaalee sodaadhe rabbiifu. كراطس، كرطوس. هذا المكان اللي بغى أشيلكم فيه. حلو. هذا المكان اللي أبغى أشيلكم فيه. شكرا يا جماعة على ورداتكم. أعتقد صوت الصراخ طالع من هنا، الله يعلم. يا جماعة أظني صوت الصراخ طالع من هذا المكان. شوفوا من هذا الصوب. Oh my God. Sobuma keessan hin dadhabaan بسم rabbiifu. الله. Maal agartee amma akka sootiin achi jiru. Ofiitu سمعتوا؟ ofiitu jinni cakaa keessa لا deema. إله إلا الله. والله إن في صوت صراخ. هب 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 هب. والله في صوت صراخ هنا، مو بهذاك اللي نسمعه، واحد غيره. هب هب هب. Oh my God. بسم الله الرحمن الرحيم. Maal hojjetaa cakaa kana keessa? لا إله إلا الله. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. أوه، سمعتوا؟ بسم الله. والله شيء طاح. ها، سمعوا. Amma sagaleen يا jira. ربع وش ذا؟ شو هذا؟ Addeessitu cakaa keessa deema waraabessi fa'aa jira kaayi. Jaldeessi yoona hin ba'u يا waraabessi ربع jira. وش ذا؟ Waraabessi شيء يطيح. waraabessi. What the fuck is this? وبي هذا ويش؟ Hordoftoota kiyya وش yeroo هذا يا الربع؟ yeroo hundaa شو هذا يا الربع؟ afaan Oromoo dhaggeeffachuu maal jechuurra har'a Arabbiif dhaggeeffadha warra beektan. شو هذا؟ هي تاير ذا. Sagaleen تاير هذا تاير. sagaleen jira warra Ixaar isin hada, dinqisiise ixaar. garuu obsa. اطار سيارة. يا الربع شكرا على قلوبه. في شيء يصير هنا. وش السالفة؟ في شيء قاعد يصير هنا. إطار هذا، إطار تواير، تواير. Dhugumaanuu nama cimaadha garuu سكتوا. dhugaa. Jarri koo waan fe'e yoo ta'an iyyuu hanga ta'e iyyuu Itoophiyaa keenyatu ija jabinaa fi والله onnee العظيم qaba إن أحد malee يتكلم. onnee qaba malee jarri kuni jechuudha. Baay'ee sodaatota kanatti caakaa kana keessa deemuun isaa gobaziidha waaqa. Amma jennee dhaggeeffataa batee. والله العظيم حد يتكلم. Okay. هذا الجبل فيه شيء غريب يا جماعة. تعرفوا وش أعتقد؟ خلونا نتقرب. أظني شيء شركة خلف الجبل. Waaqa na sodaachise naan viidiyoon isaa tokkotti. Akkamitti akka inni deemu hin beeku. Amma warri biyya jiranii waan akkasii kun akka inni itti jira jedhamee dhaga'anii jechuudha. Abjuu isaan itti fakkaata. Hin beekan ree waanuma biyya. أظن فيه شركة خلف هالجبل. والله إني أسمع حد يتكلم، أسمع حد يتكلم يا الربع. Jenne. أسمع كذا. Soba isaanii. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma eessaatti deemaa? Manni isaa duubamuu fuulduraa. Biyyi kunoo eessa? أحد موجود هنا؟ La. أحد موجود في ذا المكان؟ La. الصوت طالع عند هذا الجبل. الصوت طالع عند هذا الجبل، خلف الجبل طالع الصوت. يا جماعة، يا جماعة، تعرفوا الصوت من وين طالع؟ أعتقد في شركة خلف الجبل. شوف الإضاءة ذيك، هذه إضاءة أظني شركة، الله يعلم، فوق الجبل، خلف الجبل في شركة يمكن. الحين ما يطلع الصوت. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله. شوفوا يا الربع، شوفوا هذا قبر، هذا قبر 100% قبر. شوفوا، إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Loqonni kun garuu loqota هذا Dubaayii قبر. natti fakkaata. شوفوا حوالينا ما في حصى، حوالينا ما في شيء. شوفوا غير هذا الشيء. انتوا شوفوا تجمع الحصى، انتوا شوفوا كيف الحصى متجمع في مكان واحد، معناته قبر. شوفوا حوالينا ما في شيء، حوالين المكان ما في شيء، ها إلا ها هنا. فيه جن موجود في ذا المكان. Yes. المشكلة الجبل وايد كبير، وايد كبير. لو ما كبير كان بطلع فوق. Oh my God. أنت في الطلعة. تعالوا تعالوا نشوف هنا وش هذه. عزبة مهجورة بعد، عزبة مهجورة هذه. الحين الصوت خف، كان فيه صوت في البداية. يا أهل الجن، يا أهل الشياطين، Yesus gooftaa. يا أهل العفاريت، Yesus gooftaadha. أحد موجود في ذا المكان؟ La. أعطوني إشارة. يا أهل الجن إذا أنتم موجودين أعطوني إشارة، حركوا شيء، حركوا السمرة، ارموا علي حصى، استغفر الله. ارموا علي حصى. فيصل شكرا على ورداتك. حركوا شيء يا جماعة، اثبتوا وجودكم. Maqaa Yesuus. إذا أنتم موجودين حركوا شيء. Maqaa Yesuus. شبكة زينة. بسم الله الرحمن الرحيم. والله إنه شيء تحرك، تصدقوا؟ لا ما يا نصدق. جماعة في شيء غريب فوق الجبل، شوفوا نفس الغرف فوق الجبل، في شيء غريب نفس الغرف يا جماعة. Waa meeqa sobdeetama? شو هذا اللي فوق الجبل؟ شوفوا كأنها في غرف. وش السالفة؟ وش هذا يا الربع؟ والله المكان ما يطمن، المكان فيه شيء. يلا ارجع ورا. أعتقد أقدر أركب، يلا اركب. أعتقد أقدر أركب، اركب. لأن المكان ينشاف إنه صغير. شوفوا يا الربع، شوفوا، ها شوفوا، الله عالم يمكن هذا قبر بعد. Bakkeetti boqqolloo شوفوا. waaddetan. شو هذا؟ Hada jinni sawwa. شوفوا يا الربع، هذا شو بالله عليكم؟ ها. Isintu waan tokko ho'isa malee kun في شيء maal غريب فوق، تصدقوا؟ Sirri yalla. تعالوا. Okay yalla. الله يعين الصعود، الصعود مصيبة. فيه نفس الغرف فوق، ما أعرف شو هذا، لا يكون قبور. أعتقد قبور، تصدقوا؟ أظني قبور، تصدقوا؟ أنا عندي إحساس إنها قبور، أنا عندي إحساس إنها قبور. Saudiya jedhee مية miti. بالمية. أوه الشبكة ماشي، الشبكة ماشي، تصدقوا؟ إذا انقطعت الشبكة برجع. أحد موجود في ذا المكان؟ Yesus فيه gooftaadha. جن يعيش فوق. Yesus gooftaadha. فيه جن يعيش فوق. ماشي برد، والله ماشي برد. اوه يا جني، اذا انت موجود فوق اتحداك ترمى عليه حصى. Yesus gooftaadha. ارمى عليه حصى يا الجني. يا الجني الخواف، ارمى عليه حصى اذا انت قدها. اظني هذا عادي يا جماعه، ما في غرف، هذا شيء عادي. Askummee lagaa ya durbee wallagga takkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa. Askummee lagaa ya durbee wallagga takkumaan dhufeetaan ijaan sin argaa.